Voici, بسم الله. C'est intéressant الضربة تاع الحجاب. Oui. ايه هو ما تحشمش انت دوك على روحك تخلع فينا. انت عايش في la Norvège وانا عايش في la Suède. طبق عليا القوانين تاع la Suède ولا Norvège، طبق عليهم عليا. كيفاش نطبقهم؟ ما فهمتش. انا عندي بنتي في عمرها 9 سنين، وكان يجي يخطبني فيها كشي واحد مدها له. انا عايش في la Suède، زيد نبين لك روحي. زيد نبين لك روحي. Oui، حل الكاميرا تاعك. ها. Bien sûr. شوفني شوفني. Oui. اصبر. الكاميرا. ما حبش تحل. Bien sûr، ما تقدرش ما تقدرش. نعرفها أنا، نعرفها هذيك، كنت نديرها انا ثاني كي كنت مسلم. كنت ديرها. انت ساكن عباك انت بعيد عليا ب 280 كيلو برك. انا راك في اوسلو، انا راني في ستوكهولم. Förstår du mig? Eller vill du jag ska prata med dig svenska? Kanske du fattar? Ja? ومن بعد؟ Du är inte rädd eller? Du är inte rädd för något? وشنو؟ Du är inte rädd för något, eller hur? صوت. Eller? Om du varit i Algeriet, du ska göra så här, eller? Idiot. بصح ما رانيش في الخير، راني هنا في Norge nu. راك في نوريا، راك في نوريا. Det är därför du gör så, eller انت ما hur? عندكش، انت ما عندكش مشكل، انت ما عندكش مشكل. Du har inte något problem att gifta bort döttrar dig på 7 år. Nej, jag har inga problem. Det här är största landet, Sverige och Norge, när det gäller pedofiler. Okej? Så snacka inte med mig, jag kan. Och jag har bott här i Sverige i 27 år. Innan du flyttat från Algeriet. Så jiddra inte för mycket med folk, okej? Jiddra inte för mycket. Ta ditt... Du har inte något problem att gifta med en jänta på 7 år? Nej, jag har inga problem. Har du problem du, eller? Är det din dotter, eller? Ja. Är det din dotter? Det här, det största landet, Sverige och Norge och Danmark, största länderna när det gäller pedofiler. Vad snackar du för något? Vad snackar du för något? Hur länge har du bott i Norge? كان يهضر هكا. Normal ندافع عن الرسول تاعي، راح ندافع عليك، راح ندافع على حيوان كيما نتايا. Non non، انا ما ندافع على حتى واحد، انا ندافع على الحق. انا ندافع على ربي، انا سني مسلم سني. انا ندافع على الاطفال، ندافع على الاطفال سيدي احمد. وش من الاطفال راك تدافع عليهم نتايا؟ إيه، انا ندافع على باين باللي ولادك ياكلوا الخنزير. انا jag är gift med en svensk. Fråga om hon äter de gris eller, okej? Hon är muslim من ما också. عجبكش الخنزير، من ما عجبكش الخنزير. Nu du är lika svin. Varför bor du i Sverige? Jag bor i Sverige för att jag trivs att bo i Sverige. I Sverige, de har homofila som minister. Jag har en svensk medborgare. De spisar svin. Varför bor du i Sverige? Varför bor du icke i Jag Afghanistan? bor i Sverige. Hörru, lyssna på mig. Jag bor i Sverige لا ما men jag تروحش glömmer inte لا ما min تروحش Gud. لافغانستان ولا تروح تكون عندك انا عايش في la Suède بصح ما ننساش ربي، ما ننساش ديني. ما تصبر. وش من الهضره؟ وش من الهضره؟ هذه تاع انا ما عنديش مشكله نزوج بنتي 7 سنين، كاين ناس وش قودك انت يا بنتي؟ وش قودك؟ كي انت كي الدوله الجزائريه وش قودك؟ بنتي ربي قال لي هكذا، انت وش قودك؟ كي انت كي الدوله الجزائريه انت وش قودك؟ قول لي. انايا انت وش قودك انت يا لانه هذا مرض مرض مرض. الناس هذوما لو معاك هذوما يا مسلمين، سمحوا لي راني نخسر، بصح انت وش دخلك؟ لانه مرض مرض، هذا مرض مرض. الدولة الجزائريه وش دخلها؟ انا زوج بنتي نهار اللي لما نمد نحبها نمدها. ما تقدرش، كاين قانون، كاين قانون، ماشي كاين مش من قانون، مش من قانون. حنا في الجزائر كي توقف مع بنتك mineure في دار شرا تسيني لها العقد الله ال mariage تاعها. OK ماشي طفله، لازم تكون اكثر من 14 سنه. انا نهضر لك على الطفله كما قلت لي 7 سنين. هذا كلام، هذا كلام، هذا اللي قلته. انا عندي الكبار تاعي في عمرهم 16 سنه توام يجوا ينيكوك تما في نوريا. تما كنت تكذب انت. Svenska OK. Oui oui، même ولادك هاك 16 سنه غادي يحشموا باباهم، غادي يحشموا باباهم يطلع في live في واحد ويدافع. والله غير ربي يهديك. ويدافع على مرض هذا الاب تاعهم باللي مريض. ندافع على ربي وندافع على محمد عليه الصلاه والسلام، وانت نلقاك نبول لك في فمك، ندخلو كاع ونبول. ما دير والو، ما دير والو انت يا اقسم بالله بتالا عندك 280 كيلومتر منا. انا ساكن في بولستا، حوس عليها. معليش. بولستا راني قريب النوريا OK. معليش كون راجل كون طلعت بال compte تاعك، كون ما جبتش compte. راني بال compte تاعي، ما حبش طلع لي فيديو برك، اقسم بالله غير راني بال compte تاعي. تكذب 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 تكذب. راني بال compte تاعي، ها فيديو ما حبش يطلع لي برك. كيفاش ما يطلعش الفيديو؟ Parce que لازم لك 1000 ولا 500. حط ما يطلع. حط هاك، حط فيديو في ال profil تاعك. راني حاط لي فيديو. هيا bien غاية كاع من يعني انا قلت لك انا نبعث لك l'adresse تاعي، نبعثها لك. مراك حط la vidéo ولا تكذب، حط صور تاع الاخرين تاعهم تكذب. واش من فيديو حط؟